مرحبا جميعا، معكم خليل من خليل فلوكس تي في. جايز، بما انه كلنا قاعدين بالبيوت، انا قررت انه بلش بمشروع وفيكم انتم كمان تبلشوا فيه نكون عم نستفيد فيه ماديا، واللي هو انه رح نكون عم نزرع بالارض. بعد شوي رح فرجيكم على الارض اللي رح نكون عم نزرع فيها. اول ستيب رح نعملها هي انه نحشها كلها، ورح نكون عم نتابع سوا كل الستبات اللي رح تكون عم بتصير. هلا اذا منتبهين، في شغله لازم لكم اياها: الثياب اللي بدكم تلبسون لما بدكم تحشوا لازم يكونوا كم طويل، جينز وصباط، واكيد كل الاشياء اللي بنكون عم نلبسها ما لازم يكون بدنا اياها ابدا، لانه اكيد ممكن تنتزع نحن عم نشتغل بالارض. يلا نتلاقى سوا بالارض اللي رح نكون عم نزرع فيها. اوكي جايز، ها هي الارض اللي رح نكون عم نحشها، بفرجيكم عليها. هاي الحشاشة صارت معنا وكل الاغراض. يعني هلا اول شيء رح نشوف كيف رح نكون عم نعير الحشاشه، لانه الحشاشه لما تحطوا لها بنزين بدكم تخلطوها مع زيت. رح نشوف كيف ونرجع دغري نبلش. يلا هلا جايز، الطريقه اللي بنعير فيها البنزين تبع الحشاشه، نحن عندنا هون بحدود ال 1.7 لتر، هي هاي القنينه 2 لتر. فاللي بصير انه نحن من عدد كميه البنزين لازم نحط 2% زيت. رح نكون عم نحط تقريبا 35 مللتر. هيدا الزيت، ما بعرف اذا مبين لكم هون. هلا ما راح في اعمل فوكس على الكاميرا، بس anyway هول اللي هون هن 35 مللتر، رح نحطهم بالقنينه. نسكرها. يلا خلونا نعبي الحشاشه ونبلش شغل. رح نتعلم كيف اول شيء ندور الحشاشه. انا عمي هلا علمني. هاي الشراقه هون بالعاده هلا هو دور لي اياها، بس اول شيء اذا لها زمان مش دايره بدكم تعلوها لفوق. هلا بنخليها واطيه لتحت. هاي الكبسه في عنا اون واوف، لتحت اون ولفوق اوف. يلا هلا رح نبلش نحش من هون لاخر الجل. هلا حشيش.
رح ارتاح بس شي دقيقتين. بس بدي اقلكن ليه قررت اعمل مشروع الزرع. هلا نحن يعني مش هالكمية الكبيرة اللي رح نكون عم نعملها، بس كمية مقبولة. بس نحن لما نكون عم نزرع، اول شي بنكون عم نعمل سبور، وتاني شي بنكون عم نعمل شي بفيدنا. وحبيت اعمل هيدا الشي لانه هلا في كتير عالم قاعدة ببيوتها ومش عارف شو بدها تعمل. ليه مش كلنا بنزرع هيك؟ اول شي كمان بنكون عم نعمل شي منيح للطبيعة وللبيئة، وتاني شغلة بنكون نحن كمان فينا عم نستفيد ماديا. او اذا ما استفدنا ماديا بنكون نحن عم الاشياء اللي بنطلعها بنحطها عنا بالبيت، بنكون عم نوفر على حالنا. يلا نكمل سوا. جايز انتو عم بتحسوا الحشاشة ما لازم تحمى، بتحطوا ايدكم هون على هذا الدبرياج هون، الكلاتش يعني. اذا ما كنتوا قادرين تدقروه معناتها الحشاشة لازم تريحوها. سبور حلو ليك. اهم شي ما تخلوا الحشاشة يعلق فيها حشيش لأن بيحرق لموتورها. خليني فرجيكم شو صرنا عاملين. بعتقد رح يكون عم نزرع هون. هيدا أول جل. اوكي هيدا أول جل. هلا هون بعد بدي كمل هون تحت هول الشجر، وهيدا الباقي. عنا لتالت شجرة، يعني بنعد 1 2 3 هوليك اللي قدام ببطلوا إلنا. خلوني بس اشرب نقطة مي وبرجع بكمل. جايز الحشاشة طفت لحالها، مش انا طفيتها، بعتقد فضيت من البنزين. خلينا نشوف. ولا نقطة. يعني حميت شوي، لازم نريحها. عن جد لما تشوفوا حالكم اشتغلتوا بتنبسطوا. هات لفرجيكم. هونيك هيدا الجل كله خلصناه. هونيك قلتلكن قبل، هونيك معنا بعد في، بس عنا بعد هيدي الشجرة هون. هول بعد لازم نشيلون، والباقي صار كله بجنن. ان شاء الله بكره رح اعمل هيدا الجل تحت. مش عارف اذا عنا جلين او 3 جلالة، ما بعرف. anyway بعتقد كنا وقعنا. بعتقد انه ما رح كون عم صور كل شي انا وعم حشه لانه كتير كتار. يمكن اليوم صور هيدا الجل خلص صورته، يمكن بكره صور الجل التاني، ويمكن هوليك اعملهم بنص الجمعة وبخلصهم، ويمكن نفلحون دغري، ما بعرف. anyway منشوف شو بصير لوقتها. صباح الخير، كيفكن؟ جايز اليوم كنت جاي بدي اروح جيب الحشاشة. هلا كنت رايح لجيب الحشاشة وبلاقي الدنيا عم بتشتي،
مع اني لبست وكل شيء، لما مشيت من البيت ما كنت بعدها بلشت شتي، فطلع وحتى كنت جايب اكلاتي معي لان كنت ناوي اني ابقى كل النهار، بس شو بدنا نعمل، حظنا هيك طلع. طلع الغام، هات لفرجيكم. الدنيا مغيمة هلا بعدها، يعني عم بتنقط شوي صغيرة، فما بعرف يمكن ترجع تشت كتير يمكن لا. anyway انا رح ودعكم من هون، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، ما تنسوا تنزلوا تعملوا لايك وسبسكرايب. باي.